اهلا وسهلا البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. غبرت عليكم بزاف صراحة، غير سمحوا لي. بغيت نجيب لكم شي حاجة اللي يعني خفيفة، وهذه ما كنبغيش نبقى نكثر عليكم في التصوير. المهم كنتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي ونكون خفيفة على قلوبكم. وكنصور لكم هذا النهار هذا اللي نهار عرفه، كنقول لكم الله يسهل عليكم البنات، واللي مقبل على شي حاجة وكيتمناها الله يسهل عليه. وما تنساونيش من like ديالكم، واللي مازال ما تابوناش عندي يتابونا، مرحبا به. نشارك معكم هاد الحلوة هاد اللي كتجي ساهله ماهله، 10 دقائق توجديها، ما فيك ما يبقى جالس في الكوزينة بزاف. هاد الحلوة هادي ساهله، يعني ما فيهاش حتى مكونات زعما بزاف ولا غاليين، يعني مكونات بساطين البنات. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. صراحة كتجي غزاله على شكل رخامه، ولكن هي فهاد ال moule ديال السيليكون. كان شاء الله تعجبكم la vidéo، ولا وصلتوا حتى هنا ما تنساونيش من like، الا مازال ما تابوناش عندي تابونا. المهم دابا ان شاء الله ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنا كما كتشوفوا البنات عندي هاد الكاوكاو هذا الكبير الاحمر، شديتو ضروري غادي نحمرو شي شوية فوق البوطه، غير فهاد المقله ديال الحرشه نحمرو شي شوية، وان شاء الله غادي ندوز نقية ومن بعد نرجع معكم. هنا من بعد ما نقيتوها البنات خليت له شوية القشرة، كي كيجي محمر وكيجي باش ضروري خصكم البنات تحمروا، ولا ما حمرتوش راه ما غاديش يجيكم مذاق الكاوكاو. صافي هنايا غنضيفو في ال hachoir، وغادي نضيف جوج هرنيز ديال درهم. نتوما ضيفوا هرنيز كبيرة صغيرة، اي بسكوي عندكم، ديك ماريا اللي عندكم ضيفوه، ما كاينش المشكل. كتجي هاد الحلوة غزاله يا البنات، شهوة منها، وكتجي واحد اللذة فيها بحال شكل الرخامه، ولكن هي على شكل ديال السيليكون. اي سيليكون عندكم موجود في الدار استعملوه. صافي هنا من بعد ما ضفت ديك هيرنيز غادي نطحن، غنهرمشو مزيان ونخليه ماشي زعما باقي داك الكاوكاو، غنهرمشو يعني. نتوما راكم فهمتوني، هانتوما كلشي كيبان لكم في la vidéo ان شاء الله. غنطحن في ال hachoir ونرجع معكم ان شاء الله. ولا وصلتوا البنات لهنا ما تنساونيش من ال like ديالكم، واللي مازال ما تابوناش عندي تابونا باش ان شاء الله نكبر هذه القناة ونبقى نوصل لكم اي حاجة مزيونه وخفيفة، واي حاجة كنعرفها ما نبخلش عليكم بها. صافي البنات هنا من بعد ما طحنت، صافي على هذا الشكل هذا. صافي هنا في هذه المرحلة غادي نحيد داك الراس ديال ال hachoir، وغادي نخلط نيت فهاد ال moule هذا ديال ال hachoir. غادي ندير في شوية ديال العسل، وهنا واحد المرحلة نسيتها، غادي نضيف العسل نخلط به. انا كنستعمل هذا، نتوما اي عسل عندكم يعني متواجد في الدار. وهنا نسيت واحد شوية الكوك، وكنت شاط ليا من واحد الحلوة ديال ريشبوند الكوك، داك الكوك كيكون ميدم، وضفت له داك الكاكاو. غادي نضيفو باش يعطيني واحد النكهة، يزيدني واحد النكهة غزاله في هاد الحلوة. نتوما لا ما عندكمش اكتفيو غير بهاد الشيء هذا اللي درت. صراحة انا قلت علاش غادي يضيع، اللهم نزيدو في هاد الحلوة يعطيني نكهة زوينة ويجي زويون. صراحة عطا واحد النكهة غزاله يا البنات، هانتوما غادي تشوفوه معايا في la vidéo. صافي هنا كنضيف العسل شوية بشوية حتى نحس بالخليط تتجمع وتكور معايا، يعني ما تكثروش العسل بزاف باش ما تجيكمش كتلصق. صافي هنا بحال هذا الشكل هذا، يعني غير تجمع ليكم. صافي قولوا مبروك البنات، راني شريت السيبوره ديال التصوير باش كنصور لكم، صراحة زوينة. هنا كما قلت لكم داك الكوك اللي كان بالكاكاو شاط ليا واحد شوية، قلت علاش لا ما نستعملوش، غيعطيني واحد النكهة زوينة. صراحة ما بانش كاع داك الكاكاو فيها، بان غير داك النكهة ديال الكوك. صراحة جات الحليوه غزاله يا البنات، جربوها والله الا شي حاجة اللي كتكون خافه زربه ساهله ماهله، يعني بلا ما نعذبوا روسنا راكم عارفين. انا جبت هاد السيليكون اللي على شكل ورده، نتوما اي سيليكون عندكم. هذا شريته الصراحة شي 12 درهم ولا ما لا 16 درهم تقريبا، رخاصين البنات ماشي غاليين. صافي هنايا من بعد غادي ندوب الشكلاط على بحمام مريم. انا كنشط ليا واحد شوية ديال الشكلاط وزدت عليه هاد الشكلاط كالا. انا هذا اللي كنستعمل، الشكلاط يكون من نوعية جيدة البنات باش ما يتحبب لكمش الشكلاط. صافي هنا غادي نضيف الشكلاط في حمام مريم، وغادي نضيف شوية ديال الزيت. نتوما الا كانت الزبدة ديروها ماشي مشكل، انا ضفت شوية الزيت. صافي غادي نخليه حتى يذوب في حمام مريم، وان شاء الله ندوزو نشكلو الحلوة ديالنا. صافي هنا من بعد ما كيذاب ليا البنات كيجي خفيف البنات، كيجي شكلاط ديال كالا غزاله البنات، كيحمر لي صراحة وجهي. كنخدم واحد السيد كي ما عمرو حشمني. صافي هنايا غادي ندير في هاد ال moule السيليكون كل حبيبه غندير فيها معلقه. صافي غنبقى غادا على هذا الشكل هذا حتى نعمر السيليكون ديالي كامل. وانتم الا قدرتوا طلعوا مع الجنيبات ديال السيليكون باش تجيكم على شكل الورده. صراحة كتجي غزاله البنات هاد الحلوة. وكنقول لكم جربوها، وكنتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. صراحة درت شحال من حلوة، درت الفقاس déjà شاركتو معكم، ودرت ريشبوند صراحة ما عمري شاركتها معكم، حتى ان شاء الله في شي فيديو اخر. صافي هنا من بعد غنعمر داك السيليكون وندوز للمرحلة الثانية ان شاء الله. صافي هنا البنات من بعد ما جمد ليا داك الشكلاط، هنا كورت داك الكاوكاو وداك الهرني وداك الشيء، كورتهم باش يجوني ساهلين. صافي هنا غادي نضيفهم في هذا ال moule هذا، يعني غادي نضيفهم في الطبقة الثانية، غنضيفهم ونزيد ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا كلشي، تسرحوها على ال moule. كتجيكم صراحة ساهله هاد الطريقة ديال ملي كتكوروا كاوكاو سميتو، كتحطوها نيشان في السيليكون ديالكم. صافي هنايا نعطيها على شكل ورده. صافي غنبقى نكمل حتى نكمل ان شاء الله الكمية كاملة. صراحة كتجي غزاله هاد البنات هاد الحلوة، يعني ساهله، بامكانكم تجربوها. يعني ما فيكم ما يخدم يدير شي حلوة زعما يتعذب يدير هاد الحلوة، صراحة ساهله. وانتم ديروا شكلاط بيض، ديروا اي شكلاط عندكم. انا فضلت ندير الشكلاط الكحل، كيعجبني المذاق ديالو. صافي وهنا كما شفتوا غادي نكمل الكمية ديالي كاملة، وان شاء الله ها نتوما معايا. وما ننساش المجموعة ديالي ديال خويا اتوميكس فلوغ اللي كيدعمنا على الاشتراكات وكيدعمنا على les abonnés، كنقول ليه شكرا بزاف والله، ودعم حقيقي. البنات اللي بغى ينضم معنا مرحبا به، يصيفط ليا يدير ليا commentaire وندخلو نعطيه المشرفات يتواصلوا معاه ويدخلوا معنا المجموعة ان شاء الله. المهم صافي هنا كما كتشوفوا غادي نسرح هاد الكمية ديال سميتو، وان شاء الله غادي نكون الشكلاط ديالي déjà مدايراه على بحمام مريم باش ما يجمدش معايا، راكم عارفين. صافي وغادي نضيفو على هاد كاوكاو باش تجيني طبقه فوق طبقه. صراحة كتجي غزاله البنات. المهم جربوها، كثرت عليكم في هاد la vidéo غير سمحوا لي. المهم صافي غنكمل وغادي نضيف هنا في هاد المرحلة الشكلاط وندخلها للمجمد، وان شاء الله نكمل معاكم. صافي البنات هنا من بعد كما قلت لكم الشكلاط غادي نضيف الشكلاط في المرحلة الثالثة. صافي غنضيف معلقه معلقه وصافي، وندخلو ان شاء الله المجمد، غنسرحو عليه وندخلو المجمد. ومن كتخرج حليوه غزاله البنات، وجربوها. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم و les commentaires الزوينة ديالكم اللي كتحفزني، وشكرا على اللي كيتابونا عندي وكيخلي.